يعجبني فيك الاسلوب هذا المجنون. حبيبي انا اعترف لك مع اني يعني ما احبذ ذلك، بس اعترف لك انك انسان ذكي. الله يسلمك. ولا هانا وعد اخواني اللي اشوفهم افضل منك، مع احترامي لك. ما عليك زود. يستاهل ابو زيد. هي اليوم يوم مصارحات بيني وبين حبيبي ابو زيد. حبيبي اهم شيء انا والله العظيم ما تدخلت اني ادري انكم تحبون بعض الاثنين وتخلصون من دوني، انتم اكبر مني واعرف. طيب مني. ما في شيء كلكم هذا هو. عشان كذا انا ترى التدخلات بعدين تكبر الموضوع. انا اقول لك هذا نقاش فكري. انا اقول لك ليش. انا ابو سعد قلت هالشيء هذا قدامه لاني ادري ان في عصافير، والعصافير دائما تغرد عنده، فمرات اتكلم من دون قصد يعني بقفا، ولا اني بخوف يعني اتكلم بقفا ولا قصور فيه ولا شيء، ولكن كثرة العصافير عنده تغرد. يعني الراس ما يحب الذيل. لا هو اخطا بالتعبير. انا ما عندي عصافير، انا عندي فحول وصقور. بس فحول وصقور هذه العصافير دايم تمشي وراء الخفيف الدم. لا ما بس عليك. المجلس الثقيل ما يدور الاجبان. انا اللي معي بعد ما. ولا ايش رايك ابو شاي؟ احنا كلنا مع بعض. نعم انا ارد على كلمات ولا انا ادري ان كلامكم صحيح. انا بس انا عن نفسي انا ما ادري مع العصافير ولا مع لا شوف انت يا ابو سعد، انت حر يا جماعه، انت حر يا ابو، جعل عمرك انت طويل، حر من تبومه يا ابو. انا العصفور ترى مي بسبه للامانه. في شاعر يقول ولا عد نفسي مع هل العرف دكتور، ولا مذين يود البلاد وفريقه، مثلي مثل طير مع الجو مش يقول يلعب. انا مثلي مش يقول اعد نفسي مع اهل العرف، اعد نفسي مع هذا مع اهل الناس عصفور يلعب على كيف اللي يفكريك. يا سلام. من باب الحريه. ها مقصد يقول انا العب على كيفي، ماني بحب اكبر نفسي. الكبر مو بزين بنهايه الامر. الكبرياء حلو. الكبرياء حلو. كبرك مباح. انك تعطي الناس واقعك وثقلك وثقافتك وعقلك حلو، بس انك تتكبر على فلان وفلان وعلى حتى الهندي لا تتكبر عليه. في حاله واحده انا حسيت انه مباح فيها الغرور ابو سعد، وقلتها في قصيده في بيت من الابيات، قلت لا وقفت بين المعزه والذلال، كبرك مباح وكبريائك فضيله. انا اعرف البيت ذا يوم قلت الله قبل، لان بيت يجسد الواقع اللي انا احبه. عدلي لا وقفت بين المعزة والإذلال، كبرك مباح وكبريائك فضيلة. الله أكبر. ففي حالات يباح فيها الغرور، وحالات الكبرياء يكون فيها أساسي في الشخص. بس أنا أعجبني حاجة في واحدة في أبو زيد، وأنا أقول القصيدة هو مو بجو قصايد، قال لك زز يعني مركز، دريت ان الرجال مركز. شكرا ابو زيد. شكرا ابو زيد. اكيد اني مركز. ما تدري انه ذيب ابو زيد. ما يحتاج، لانه خاف من هجمه مرتده داخل. قلت خاف يحوش ذيب، هذا رجل ذيب. لا قلت خاف يحوش انا شيء من طوق. انا هذا اللي عجبني الذكاء. الانتباه هذه ولا ماني برايي. انا ادري ليه قلت كذا الذكاء، انا اعرفك تطبخ ما تطبخ في المطبخ، تطبخ في الحوش. طيب بسالك ابو سعد. سم. سمعت انا ودي اجيب فكره نسولف فيها. جبل لاني انا افتخر في المحاوره معك. جعل امرك طويل. الحوار معك عفوا. رغم ان نصل الى النقاش الحاد لكن المطيب. هذا دليل على فكرك وفكر الطيبين اللي انت وياه يحتدم النقاش في معلومه شديده وتختلفون ويبقى الود واحد. دليل على ثقتك والله يا ابو. الله يطول. اختلفت انا معك اكثر من 3 مرات. اليوم اختلفنا اختلاف قوي. اليوم اختلاف قوي وقبلها مرتين، واشوف انك لولا اختلاف الاذواق بلا بارة السلع. لكن انا بتكلم يا ابو سعد. شوف اكتشفت فيما اكتشفت، طبعا انا يا جماعه كلامي انتم تدرون انه ما يستند على قواعد علميه، يستند على توقعاتي وافكاري وتحليلاتي واراء فضاضيه. ايه يعني اشوف كذا، حسيت ان الطمانينه والراحه شيئين يجب ان تبحث عنها، بس مو لازم تلقاها. فهمتني؟ يعني عشان تكون انسان طبيعي محتاج تتعب، ما انت محتاج ترتاح. محتاج تكون موظف تشتغل عشان ترتاح، تفكر تبحث عن احلامك عشان ترتاح. صح؟ صح. يعني الصح في الحياه انك تعبان مو مرتاح. ولا ما خلقت الحياه، ما جبلت الحياه الا على التعب. حياه الانسان ما جبلت الا على التعب، ولقد خلقت الانسان في كبد. كنت بقولها قايم اصلا بقولها. ادري انت فكرك واحد. الله يطول عمرك. إيه ما خلق الا في كبد، انت مخلوق على تعب. فانت هنا جبت صوره جوهريه حلوه. ليه يصير المكان ثري؟
لان فيه محمد بن ماجد. جعل عمرك طويل يا جد أبو سعد. اتكلم جد. والله انا يكملني وجودك انا ووجودني اتكلم جد. الانسان ترى بعض الناس يقول ابي احط رجال رجل وانا استاذنك. والله ما نسمع سلم والله. تجينا. فكيف يصير فكرك كيف تفهم الحياه اذا فهمت فكر محمد ماجد؟ الانسان ما خلق عشان يرتاح، الرسول عليه الصلاه والسلام يقدر ربي يخليه اتجر التجار ومصدق على طول وكل يمشي وراه، صح؟ إيه؟ يقدر الله ولا ما يقدر؟ ولا يقدر. لكن خلقه ماله مو بواجد، يتيم الابوين، ما عنده قوه، جمع القوه عشان يفند لنا طبيعه الحياه في حياه الرسول صلى الله عليه وسلم. شوي شوي صار الرسول محمد تتبعه كم؟ مليار مسلم، مليار او مليارين؟ مليارين تقريبا. مليارين مسلم، وعلى مضي 1400 سنه استمروا في تبعه. ولا زال وتنتهي الحياه وهو يتبع، وهو بادي من ايش؟ من نواه جدا من يتيم محاربه. لكن ابو سعد ايش رايك يا نيل؟ عشان ننتقل للنقطه اللي وراها، ايوه يعني احنا انا وانت الحين متفقين ان في الطبيعي المركز يبينا التعبان- مقابله هناك. تبينا نروح هناك؟ والله المركز يبي له مقابله، نروح له يا شباب. يلا. طيب ابى نتقابل في المركز. طيب تبي اليوم. ناخذ لنا شيء نشرب، ناخذ من احد الدلال هذه؟ ناخذ القهوه ولا نسوي لنا قهوه هناك؟ اجيب قهوه سوداء انا موقف. عبالتها عباله. أنا لا مو بعباله، موقف قهوه سوداء اليوم ممنوعين منها. يبي بننام زين. هي لاني انا بعد النوم. شو؟ فانا قلت اعد النوم، ايش رايك متعب يا سعيد المتعب؟ يا خلي يجيبك صح يا طيب أبو ايش وائل. رايك بروح اتطيب واجي؟ وجيب لي معك طيب. وعدنا في المركز ابشر خلاص بالطيب. انا بحترك هناك لان في رجل هناك وراح اسولف معه. هاي ابو وائل. اوه هم بالله راح. هم بالله بشوفه. اذا ما راح عطها خليه يجددها يسوي لنا شاي ولا قهوه. ما نبي قهوه، ما نبي قهوه. خليه يسوي لنا شاي. القهوه خلصنا منها، بس قل له خفف السكر. عندك بروح هناك.